في واحد النهار الجندارم جاتهم ابيل، وقعات واحد الجريمه. جزار لقاو قدام باب دارو مصفينها ليه. والغريب في الامر هو ان هذا الجزار ملي سولوا عليه داخل سوق راسو ما كيجبد صداع، ما حتى شي حاجه. شكون صفاها ليه وعلاش قتلوه؟ واش هي تصفيه حسابات؟ وشنو خرجوا في نصاصات الليل حتى مات ولقاو في هذيك الحاله قدام باب دار؟ هادشي اللي غنعرفوه من هنا حتى نهايه هاد القصه. من بعد لابيل اللي جات الجندار جاو لمسرح الجريمه باش يعاينوا اشنو وقع. كيلقاو الضحيه بعيد بعض الامتار على الباب ديال دارهم، ومضروب جوج ديال الضربات، وحده في صدرو وحده في القلب ديالو. اكيد ان الضربه اللي في القلب ديالو هي اللي كانت السبب في الموت ديالو. اول حاجه تفقدوا واش كاين شي دليل، واش كاين شي حاجه باش يقدروا يوصلوا للمجرم، لكن ما لقاو حتى شي حاجه الا حاجه وحده اللي كانت غريبه. ملي قلبوا الجيوبه ديال الضحيه لقاو عنده الفلوس، التليفون ديالو كاين، يعني حتى حاجه ما مشاتش ليه. واش هذا شفار؟ ما يمكنش حيت ما كريساش. واش تصفيه حسابات؟ شنو وقع؟ هذا الشيء اللي غنعرفوه من بعد التحقيقات وشنو وقع في النهايه في هذه القصه اللي كانت قصه صادمه وفيها عبره للجميع. اول حاجه بداو بها هي التحقيقات مع الناس الجيران ديالو اللي كيسولوه، كيقول لهم هذا السيد راه كان بخير داخل سوق راسو، المهم راه كان مزوج والطالق هو ومراته، وهذا هو اللي كاين. البوليس بان لهم هذا البلان ديال مراته، المهم قدروا يعرفوا عليه شي حاجه. سولوا على مراته، مشاو عندها، بداو هاضرين معاه، قالوا لها فلان راه مات، راه لقينا مقتول، ها كاين وها كاين. بقى فيها الحال، قالت لي، قالوا لها فين كنتي في النهار الفلاني؟ قالت لهم كنت في داري. وفعلا سولوا عليها وسولوا ولقاوها بانها فعلا كانت في دارها. لكن من بعد ما دخلوا للدار ديالو كيلاحظوا واحد الملاحظه اللي كانت غريبه، انها كاينه طابله، قراعي ديال الشراب، طباصل، بحال ما كانش بارك غير هو بوحدو، كان جالس معاه شي حد اخر. لكن من بعد المعاينه ديال البصمات كيلقاو بان غير البصمات ديالو هما اللي كاينين على الطباصل. سولوا عاوتاني الجيران، قالوا لهم راه عنده واحد صاحبو حتى هو جزار، هو اللي كيجي عنده وديما وبزاف. سولوا على داك الجزار فين تيسكن ومشاو عنده البوليس. بداو كيحقوا معاه في الاول، قالوا ليه فلان راه مات، واش في راسك هادشي؟ قال لهم راه مات، راه بحالي بحالكم، حتى انا راني مصدوم وبقى فيا وكاين وكاين. قالوا واش ما عندك شي معلومات، واش عندك شي حاجه كيفاش مات كيفاش هادي، وفين كنتي النهار ديال الجريمه وقعت؟ قال لهم انا كنت في داري، وتقدروا تسولوا اي واحد. وفعلا داك الشيء اللي كان سولوا عليه لقاو في ان في هذاك النهار كان في داره. لكن غيعطيهم واحد المعلومه اللي كانت مفيده الرجال الدرك والمحققين، هو ان هذاك السيد كانت كنجي عنده واحد السيده. قال لهم انا كنت راجل مزوج، كنت كنمشي عنده كنقصروا انا وياه، كنديو العيبات الشراب ديالنا كنقصروا. هو كان مطلق، كانت كتجي عنده واحد السيده، انا كنجلس غير كنقصر معاه وكنشرب هذا الشيء اللي كاين. هو كانت كتجي عنده واحد السيده. قالوا واش تقدر تقول لنا واحد السيده؟ قال لهم راه كتفرش حدانا حتى هي في السوق، وعطاهم العنوان ديالها، عطاهم كل شيء بالتفاصيل وبالتدقيق. رجال الدار غيمشيو عند هذيك السيده غاديين يجيبوها باش يحقوا معاها. قالوا لها واش كتعرفي فلان؟ في الاول نكرتهم، قالت لهم ما كنعرفو، ما كيعرفني. قالوا لها راه كتفرشي حداه. قالت لهم، قالوا لها شوفي جوجكم، قالت لهم كاين حدايا واحد الجزار واحد هادي. قالوا لها فلان الجزار فلان. في الاول نكرت، قالوا لها راه داك السيد راه مات، تم التصفيه ديالو، واش عندك شي معلومات؟ قالت لهم راه سمعت وقعت واحد الجريمه، ولكن انا ما عرفتش اشنو كاين، وانا راه مرا مزوجه وهذه. بقاو عليها بالضغوطات، بقاو عليها بالتحقيقات، فين كنتي النهار الفلاني، عاوتاني كيتلفوها وكتنسى، حتى جابوها في الشبكه. قالت لهم، قالوا لها غير قولي لنا انت راه كتخوني راجلك والناس شافوك تدخلي عنده. وهي تعترف، قالت لهم فعلا انا كنمشي عنده وكنريح انا وياه كنقصرو، وملي راجلي خدام عساس كيمشي بالليل كنجي عنده، كندوز واحد الوقيته بالليل، كيخرج معايا كيوصلني، كيبقى حاضيني من بعيد حتى كيرجع. والنهار اللي مات فيه وصلني ورجع. هادشي اللي كاين، انا ما عارفه عليه والو. واللي زاد اكد انها هضرتها صحيحه وما عارفاش شكون اللي قتلو، ماشي هي اللي قتلاته،
هي ان البصمات لداخل كانوا غير ديالو في دوك الطباصل وداك الشيء، وجوج ضربات، وحده في صدرو وحده في القلب ديالو. وبالضبط انه ما يمكنش هي اللي غادا تكون قتلاته، حيث من بعدها وقعت الجريمه من بعد ما وصلها وهي كانت في الدار، وكانوا شهود على انها كانت في الدار ديالها. قالوا لي قولي لنا واش ما سمعتيش شي حاجه، شي تليفون، شي واحد برصدو، شي واحد هدو شي حاجه؟ وهي تقول لهم كنا مريحين، تهبط عنده الحاج مول الدار، دار فيه، قال لي انت كتدخل العيالات وحنا مزوجين وهذه وهذه، وقال لي لا ما يمكنش انا ندخل العيالات وراه كون هاني وهذه، وقال لي صافي ومشى، قال لي راك شوهتي بينا ومشى. البوليس بان لهم ان هذا ممكن يكون خيط وممكن يكون طرف، مشاو جابوا الحاج كيحقوا معاه، قالوا ليه فلان مات، واش ما عندكش شي دخل، واش ما كتعرفش شي حاجه، واش ما سمعتيش شي خبار ولا شي حاجه، وعلاش هبطتي عنده قلتي ليه كيدخل العيالات؟ قال لهم حيت كيدخلهم ماشي مره وماشي جوج وماشي ثلاثه، وانا هبطت عنده غير حذرته قلت لي ما تبقاش تدخل العيالات راه حنا مزوجين وهذه صافي. شي كنقول له انت باش عرفتيه؟ قال لهم قالها لي ولدي هو اللي شافو وقالها لي. قالوا ليه ولدك وباش عرفها؟ قال لهم راه حضر وشافها وعرفوا هو انه اللي كيدخل، وشحال مره كيحظيه وشحال مره هضر معاه، لكن ما بغاش يسمع منه. وفي هذاك النهار اللي هضرت معاه انا هو اللي وقعت فيه الجريمه، راه كان مدخل شي حد. مشاو جابوا الابن ديال هذاك الحاج مول الدار اللي كارين عنده، قالوا ليه واش عندك شي دخل في القتيله ديال فلان؟ قال لهم لا، علاش غنقتلو؟ قالوا لي باش عرفتي انت كتقول كيدخل العيالات لداركم وهذه؟ قال لهم راه شفتو شحال من مره كيدخل العيالات وهضرت معاه قلت له ما تبقاش تدخل العيالات، حنا راه حنا مزوجين والدار ديال المزاوج، كيفاش كتدخل علينا العيالات؟ انا ما بغاش يسمع نهائيا. وفي هذاك النهار النيت اللي مات فيه راه هضرت مع الوالد، والوالد هضر معاه راه كندخل شي حد. قالوا لا قول راك انت واقيلا ما عجبكش الحال وما رضيتيش وانت تصفيها ليه من بعد ما قلتي لي ما تدخلش العيالات، انت اللي صفيتيها ليه. قال لهم لا، قال لهم بالاماره انا ذاك النهار شفتو تخرج المراه مع نصاصات الليل. قالوا لي انت كنتي حاضي، كيفاش خرج المراه مع نص الليل؟ قالوا لي قال لهم شفتهم غير من الشرجم، وهذا هو اللي كاين. بقاو عليه بالضغوطات حتى غيجيبوه في الشبكه. قالوا لي غير اعترف، انت قتلتيه حيت ما رضيتيش بانه كيدخل العيالات. وفعلا غيعترف. قال لهم هو ما بغاش يحمد الله، ما بغاش يدخل سوق راسو، وانا هضرت معاه ما بغاش يحشم. صافي ذاك النهار خرج السيده وشفتو، تعرضت ليه، ضربته بجنويه، ضربته بوحده لصدرو وحده لقلبو وجبتو ميت. وهنا الخوت كتكون تحلت القضيه. لكن الخوت الصادم من بعد التحقيقات عرفوا بان هذا الدري مختل عقلي وساكن مع بواه، وبواه ما عارفوش بانه مريض عقليا. وهنا كيتحكم عليه غير ب 15 عام حيث هو مختل عقلي. والسيده اللي خانت راجلها اللي كيضرب عليها تماره وكيمشي يضرب عليها تماره ويسهر الليل باش يجيب ليها ما تاكل، غادا تحكم ب8 سنين. والمعلومه الخوت ان راجلها كان عارفه كتخونو، وملي جابوه كانوا جابوه حقوا معاه، قال لهم اني عارفها، كان عارفها كتخونني. وتاكدوا البوليس حتى هو بانه كان في خدمته في يوم الجريمه، وقال لهم انا غنتابعها قضائيا. وفعلا كتحاكم وتحاكمت ب8 سنين سجنا نافذا. وهنا الخوت كتكون سالات القصه، ولا ثقه في عتيقه، وتهلاو ليا في راسكم. واللي وصلت لهنا كومونتير زوين، خلوا لي شي كلمه زوينه، شي لايك اللي بارطاجيو مع صحابكم. اللي مشترك مرحبا به، اللي ما مشتركش حتى هو مرحبا به، اشترك معنا مرحبا به. تهلاو ليا في راسكم ومبروك عيدكم.